السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم معكم واحد البريوش اللي كيجي رائع، كيجي حسن من الكيك، كيجي لذيذ بزاف وكيجي مهوي كما كتشاهدوا. ولا كما كتشاهدوا نقسموها على ثلاثة او على زوج على حسب القياس اللي بغينا. وكنقبطوا واحد النص ديال العجين وكنديروا فيه خطوط على هذا الشكل كما هذا النسلي. هذا عندي نسلي منزلي اللي كيبقى اختياري، ممكن تضيفوا الشوكولا، ممكن تضيفوا ال confiture، ممكن تضيفوا كاوكاو، زنجلان، اللوز، اي حاجة كتفضلوا. وكتبداو تقادوهم على هذا الشكل هذا، كيبقى لكم الاختيار اي حاجة بغيتو. عليهم بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليوهم حتى يختمروا ويتضاعف الحجم ديالهم، وعاد ندخلوهم للفرن اللي كنكونوا سخنا من قبل على درجه حرارة 180. ملي كندخلوهم كنقصوا كنخليوه غير 150 كما كتشوفوا هما اختمروا معنا. بالنسبة للفران ديال الغاز كنخليو العافية تكون مهيله باش كيتحمروا معنا. ودابا هذا هو الشكل اللون اللي خداو. دابا غادي نزوقهم. انا بالنسبة ليا درت عليهم الشكلاط والكوك، كما كتعرفوا الوليدات راه عزيز عليهم الشكلاط. وانتم كتشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجي، كيجيو مهويين، كيجيو رائعين في المذاق. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم، وبالصحه والراحة.